إلا الله. كلام بلا نحو طعام بلا ملح ونحو بلا شعر غلام بلا يوجد كلامي من كلام ولا ربح لا شرح فضل العلوم فإنني غني بفضل النحو عن ذلك عن ذلك الشرح أنا غني بفضل النحو عن ذلك الشرح فارغ خطاب العربي بأهله بياد الوفاء للنقص والحسن والقبح ومن شرف الأعراب أن محمدا أتى عربي الأصلي من عرب فصحي وأن المثاني أنزلت بلسانه بما خصصته في الخطاب في الخطاب الشعر وصف لقائه ويكفي إمامي بصورتي بصورة الشرح والوجه نبي دعاء المذنبون وهم على شفا شرف النار أمداد الصبح وأحيا منار الدين بوجه ودب عن الإسلام بالسيف والرمح وأيام قارات تظل بها القناة محطمة والخيل والخيل مسدة الطرح كم من عيون غيب الرشد من قلب كم في فؤادي الشرك من كبد النصح لا إله إلا الله لك الحمد حمدا نسأل الذبي ذكرى وإن كنت لا أحصي ثناء ولا شكرا لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأقطارها والأرض والبر والبحر لك الحمد حمدا صرمديا مباركا أغل مداد البحر لبحري عن كنه عن كنه حصرا لك الحمد تعظيما لوجهك قائما بحقك في السر مني إني وفي الضر لك الحمد مغرورا بشكرك دائما لك الحمد في الأولى لك لك على كل حال يشمل السر يشمل السر والجهر لك الحمد موصولا بغير نهاية وأنت إلهي ما أحق وما أحرى لك الحمد يا الكبرياء يونيكم بحمدك لا شكر فقد أحرز الشكر لك الحمد حمدا لا يعد لحاصر فيحصي الحصى والنبت والرمل والقطر لك الحمد ما أولاك بالحمد والثناء نعمت وأبدلت بالعسر يا سيدي يسرى لا إله إلا الله لا إله إلا الله.